والله حابب اوجه شكر للقوات المسلحه على المجهودات العظيمه اللي بتقدمها لنا في البلد في الفتره الحاليه، وبشكرهم. كل سنه وانتم طيبين، يا ربنا يا رب يعيد عليكم الايام بخير، ودايما يا رب تفضل مصر كده بامان. بنقول للقوات المسلحه كل سنه وانتم طيبين، ودايما من انتصار لانتصار. تحيه للجيش مصر العظيم صاحب نصر اكتوبر الذي اعاد كرامتنا وارضنا وحمى وطننا. كلما كانت القوات المسلحه في سلام وخير وامان عشنا نحن في ديارنا في سلام وامان. اقول للجيش وفقكم الله، رعاكم الله، حفظكم الله، انتم خير اجناد الارض. احنا بنقول للجيش المصري كل سنه وهو طيب، وان شاء الله باذن الله احنا دايما في نصر، واحنا اقوياء بيه، واحنا وراه. احنا بنفتخر بجيشنا وبجنودنا، وربنا يبارك فيهم وفي رئيسنا وفي شعبنا ويحافظ على مصر. فخورين ب 6 اكتوبر وفخورين بنصر اكتوبر، وربنا ان شاء الله ينصرنا على من عادينا. الجيش المصري بقوه ايمانه وحبه واخلاصه لبلده وخوفه على البلد كان النصر محقق لي. الجيش المصري ده مصنع الرجالة، بلغتنا احنا في الصعيد بقولها لك ان الجند المصري ده مش خيره اجناد الارض، بس كلمة خيره اجناد الارض دي شيء بسيط بالنسبة له. الجند المصري هو المقاتل، هو الاخ لكل المصريين، هو ابن الشعب. كل سنة وانتم طيبين، وعلى طول في انتصار بمناسبة 6 اكتوبر ونصر اكتوبر العظيم. ربنا يخلي جيشنا وتحيا مصر ويجعل منتصر على طول ان شاء الله. الجيش المصري رساله حب وتقدير بامانه، والفضل اللي احنا فيه حاليا والاستقرار كوطن وكبلد بسبب الفضل اللي ربنا ثم الجيش المصري. كل سنه وانتم طيبين، والسنه الجايه كده وانتم في افضل حاله وفي افضل سعاده، ونكون في امن واستقرار بيكم برضه. كل سنه طيبين، وكل 6 اكتوبر وانتم طيبين، وفعلا انتم كل يوم عن يوم بتثبتوا ان انتم فعلا قد المسؤوليه. نشكر ربنا فعلا ان احنا ورانا ظهر يدافع عنا ويسندنا. كل سنه ومصر وكل افرادها مدنيين وعسكريين بالف صحه وخير. شكرا لجيش مصر، كل سنه ومصر وشعبها وجيشها وارضها بخير، وهي تحت قياده الجيش المصري.